السلام عليكم ورحمة الله، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا وسهلا بكل الناس اللي تابعنا من داخل وخارج المغرب الحبيب. الناس اللي أول مرة كتشاهد القناة، نتمنى أنكم تشتركوا بالقناة وما تنساوش تفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم جديد الوصفات من أم ريحان للأعشاب الصحراوية. مرحبا وسهلا مرة أخرى. اليوم إن شاء الله راح نقدم لكم الوصفة اللي وعدناكم بها بالأمس. هي وصفة صراحة خاصة لهذا الفيروس هذا اللي بدأ ينتشر ووصل لبلدنا الحبيب، ووصل لكل بقاع العالم. نسأل الله العافية والسلامة لنا ولكل المؤمنين ولكل العرب ولكل البشرية بصفة عامة. نحن نتمنى الشفاء لكل الناس اللي تصابت. واليوم من أم ريحان للأعشاب الطبيعية راح نقدم لكم وصفة صراحة نتمناو من الله عز وجل أنها تكون سبب تبعد علينا وعليكم هاد الفيروس هذا. ونتمنى أن هاد الوصفة جميع الناس تاخدها وتعملها. وصفة من الطبيعة، وصفة إن شاء الله راح تجربوها، وأكيد كلكم راح تدعيوا مع فريق العمل لأم ريحان ومع العبد لله. فمرحبا وسهلا. اللي نحب نوصل قبل ما نبدأ الوصفة ديالي هو بالنسبة لهاد الفيروس هذا، الناس اللي كتقول أنها لقات له علاجات، فأكبر أطباء العالم لم يتوصلوا لحد الآن للدواء. ولكن لله الحمد وبفضل الله عز وجل هناك طرق، هناك أساليب باش نحاولوا نحميو أنفسنا ونعملوا الوقاية، فالوقاية خير من العلاج. نحاولوا أننا نهتموا بنظافتنا، نهتموا كذلك بالناس اللي كنتعاملوا معاهم، ونقصوا من المصافحات، ونحاولوا أن هاد الأعشاب اللي راح نقدم لكم اليوم تاخدوها بعين الاعتبار، لأنها مفيدة وراح تحمي البيوت ديالكم وأطفالكم وأنفسكم كذلك. نبداو على بركة الله. بالنسبة لهاد الوصفة هذه راح نحتاج فيها إن شاء الله الملحة الحية، أوراق الكاليبتوس، نحتاج فيها كذلك سانوج أو حبة البركة، راح نحتاج فيها خزامة، كذلك البشنيخة كما كتشوفوا معايا في الصورة، البشنيخة اللي هي معروفة، البشنيخة راها معروفة ومتوفرة وموجودة عند العشابين. راح نحتاج كذلك العرعار، راح نحتاج البسباس يابس، راح نحتاج الماء البحر، يعني ماء البحر نحاولوا كلنا هذه الفترة هذه يكون متوفر عنا على الأقل 5 إترو في الأسبوع تكون عنا في البيت نتاعنا. راح نحتاج كذلك فليو الشيح، وراح نحتاج إلى القليل من القصب. القصب يكون يابس. كل هاد الأشياء هذه متوفرة في كل بقاع العالم. القصب كاين عند العطارين، ما كانش عند العطار راه كاين ناس اللي تيكون مغروس جنبهم، إلا كان يابس أو أخضر ماشي مشكل. فنتمنى أن المقادير تكونوا يعني أخذتوها، واللي ما خداهاش يعاود الفيديو. راح نحتاج الملح الحية، الناس اللي في الدول العربية الملح اللي على شكل حجر. راح نحتاج أوراق الكاليبتوس، راح نحتاج حبة البركة أو سانوج، راح نحتاج خزامة، راح نحتاج البشنيخة اللي وريتها لكم في الصورة، راح نحتاج العرعار، كذلك بسباس يابس، وماء البحر، فليو، والشيح. هادو هما الأشياء اللي راح نحتاجها. دائما يا سيدتي في الصباح وفي الليل كناخدو في اليوم نص إطرو ديال الماء من ماء البحر، كنوضعو فيه فقط
كنوضعوا فيه فقط البشنيخة، الشانوج، وكذلك البسباس والقصب والخزامة والشيح وفليو. هادشي اللي نوضعوا فيه، وأوراق الكاليبتوس، كذلك تنوضعوا فيه القليل من العرعر. يعني من كل عشبة راح نوضع القليل في ماء البحر حتى الغليان، نديروا على نار هادئة حتى الغليان، وندوروا في كل أنحاء البيت نتاعي، في غرف النوم، في أي مكان، حتى المراحل. هاد الوصفة راح تعقم البيت بالكامل. يعني مش ممكن أن أي حاجة تصيبنا إلا ما كتب الله لنا. هذه الوصفة الأولى واضحة بينة. الأخوات راح نترك لكم التعاليق مفتوحة باش نبقاو على تواصل، واللي ما فهمتش أي شيء رجاء تواصل معي فقط خلال هذه التعليقات. فنتمنى يا ربي أن الوصفة تكون مفهومة. باقي المكونات اللي بقات عندنا هي الخزامة، كما كتلاحظوا معي هو هنا الزعتر أنا ما ذكرتوش لكم. راح ناخدو الخزامة والزعتر والبشنيخة، القليل منهم فقط، القليل منهم، نوضعهم مع أي عود، أي بخور أنت سيدتي كتفضليها في البيت ديالك. ودائما خلال الصبح أو وقت المغرب نحاول أنني نعمل هذه الرائحة الطيبة في البيت نتاعي. فصدقوني أن حتى أبسط الأشياء، يعني غير الزكام ما كاينش، لا عدوى تتناقل، يعني حتى العدوى ما كاينش. ونحاولوا أننا دائما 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 نستعملوا هاد الوصفات اللي قدمتها لكم اليوم، أسهل ما يكون، وكذلك وصفات بسيطة ولله الحمد وتعطي نتائج غزالة. نتمنى كل أخوات داخل وخارج الوطن الحبيب يعملوا هاد الوصفات. بالنسبة للأخوات اللي غيقولوا أنهم ما عرفوش البشنيخة أشنو هي، فهي هذه على الشكل. احنا هنا في المغرب كنحاولوا أننا نعملوها، يعني باش أسناننا إلا كانت عالقة شيء من اللحم أو شيء من الأكل، هي باش يعني نخرجوا من بين أسناننا. فلاحظوا معي هي هذه، نتمنى أنها تكون واضحة وباينة لكم أخواتي حبيباتي. بالنسبة لحبة البركة أخوات، يمكن لكم تضيفوها مع القليل من العود، وتضيفوها مع الخزامة والزعتر، وكذلك القليل من هاد البشنيخة. هذا فيما يخص وصفتنا لليوم. قدمنا لكم جوج ديال الوصفات اللي كلنا لازم أننا نلتزم بهم، كلنا من الضروري أننا نعملوهم. نسأل الله السلامة والعافية. كذلك هذا الشيء يعني اللي جانا احنا ناس المسلمين، وكذلك العرب، وكذلك كل الأديان، لا نؤمن إلا بشيء واحد، هو أن القدر والأجل بيد الله سبحانه وتعالى. ونحاولوا أن أطفالنا ما نخوفوهمش، ونحاولوا فقط نميو عندهم يعني حس أنه تكون نظافة وما يكونش تصافح كتير، ونعرفوهم بهذا الفيروس هذا بطريقة اللي ما ترعبهمش. لأن الآن كنلاحظوا أطفالنا باقين صغار في الشارع فقط كيقولوا ألفاظ وكلام يعني مخلوعين ومذعورين. فنحاولوا هاد الأطفال هادو يعني مساكن 5 سنين 6 سنين مازال صغار، نحاولوا نوصلوا لهم المعلومة. يعني يا أطفالي يا أولادي ما نصافحوش إلا لاحظتوا شي شخص يعني كيعطس كتير، نحاولوا نبتعدوا ما يعطسش علينا مباشرة. نميو عند وليداتنا ثقافة أن كل شيء، كل داء وله دواء، ولكن أجل هذا الدواء إن شاء الله راح يجي. هذه الوقاية اللي قدمناها لكم اليوم مفيدة ليكم، لينا، ولكل الناس. نسألكم فقط الدعاء
والله المستعان، ونسأل الله السلامة والعافية. قدمنا لكم من أم ريحان هذه الوصفة هذه الخاصة لمحاربة ولكذلك الوقاية من فيروس كورونا اللي بدأ ينتشر. نتمنى الشفاء العاجل لهاد الناس، لهاد حالات اللي في بلادنا الآن اللي تصابوا به، والبقية نسأل الله أن ينجيهم. ويا ربي تحفظ بلادنا وتحفظ ملكنا وتحفظ كل دول العالم. تحية لأحبابي وإخواني وأخواتي في الجزائر بلدي الثاني. تحية لكل الناس اللي كتابعنا، ما كتابعنيش غير أنا فقط كتسمعوا صوتي، ولكن الناس اللي في أم ريحان أنا اللي تنقدمهم وتنهضر باسمهم، ولكن هناك جيش يبلغكم السلام. خليتكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.